السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة هنعمل ليمون معصفر يا جماعة. احنا المرة اللي فاتت عملنا زيتون، المرة دي ان شاء الله هنعمل الليمون. دولت 3 كيلو من الليمون. تمام. وديت بقى العصفر. ده العصفر. شطة مطحونة. حبة البركة، الملح. معلقتين من العصفر، معلقتين من الشطة المطحونة، معلقتين من الملح، معلقتين من حبة البركة. تمام. وده شويه، ده انا عصفر شويه، عصفر شويه ليمون بالميه بتاعتهم، وفي شويه انا فضيتهم من الميه عشان في ناس بتاكل ليمون معصفر بتفضيه قبل ما تاكله، وفي ناس بتاكله كده. انا هعمل شويه كده وشويه كده. تمام. دول التلاتة كيلو من الليمون. ودي حله على النار. اول ما الميه تغلي على طول هنحط الليمون يغلي غلوه واحده، عشان انا عايزه الليمون جامد، عشان ان شاء الله باذنك انت يا رب ايه يستنى رمضان. تمام. شايفين كل حاجه قدامكم اهي. يلا بينا عشان نحط الليمون بقى في الميه لما تغلي. شايفين يا بنات؟ خلاص الميه هنا غليت. هنفضي الليمون بتاعنا كله، وزي ما قلت لكم يا دوب ياخد غلوه. بصوا ده الليمون اللي انا ايه اللي فوق ده، اللي انا الليمون اللي فوق ده اللي انا عصراه. ان انا اخد الميه بتاعته واشيلها في الفريزر. بعد كده ممكن الليمون يبقى غالي، ممكن احتاج الميه بطلعها، بحط منها على الاكل، بغسل منها اي حاجه بحتاجها يعني. بعد كده شايفين الليمون اللي فوق ده هخليه لوحده، اصفر لوحده، وده هيبقى لوحده السليم ده. انا من الناس اللي لما باكل الليمون المعصفر لازم افضي الميه اللي جواه، فلما افضيها دلوقتي واستفاد بيها واخد الميه بتاعته واستفاد بيها يبقى احسن لي. تمام. بصوا انا هسيبه يغلي غلوه واحده، وهقلب بقى ايه كل الحبشتكنات دي مع بعضيها، عشان دي بقى الايه الخطوه التانية اللي هبدا احشي بيها الليمون المعصفر. ده العصفور بتاعه. شايفين يا بنات بقى بعد خلاص مع خلصنا العصفور بتاعنا. مش عايزه اقولك الليمون ده ما يقعدش معاكي رمضان، لا ده الليمون ده يقعد معاكي سنه، زي دلوقتي كده سنه كامله ولا يجرى له اي حاجه. بصوا احنا نعبوه كله في البرطمان كده زي ما انتم شايفين. وهنضغط عليه كمان عشان البرطمان بتاعنا مش هياخد الكميه كلها، لان دول 3 كيلو. ونحط له شويه ميه من اللي احنا سالقينه فيها، من دي شويه ميه من دي، نحط فيها شويه ملح. بصوا عادي تتك عليه وتضغطي عليه وتكبسيه عادي. بصوا البرطمان كان مليان، كبسنا فيه واتكينا ولا هيجرى له اي حاجه. بصوا يا بنات كده اهو، حطينا الميه، حطينا شويه ملح عليه، ونظبطوا الملح بتاعنا. والميه اللي حطيناها اهي من ميه سليق ليمون، الميه دي من ميه سليق ليمون. بصوا ونظبط الملح بتاعنا عشان مش عايزين نفتح عليه كل شويه، عايز ملح. وهنحط له شويه زيت فوق عشان تعزل بين الميه والليمون. ايه رايك؟ ولا انضف من كده ولا اروع ولا احسن من كده. بصوا الجمال. بصوا تشتري بكام البرطمان ده من بره؟ بصوا يقعد عندك سنه كامله، سنه كامله والله العظيم، في منتهى الجمال ومنتهى النظافه. هنحط له شويه زيت كده، شويه الزيت دول عشان يعزلوا ايه اي عفونه توصل لليمون. بصوا كده ما يخلوش الليمون يعمل العفونه اللي هي بتبقى بيضه من فوق دي خالص خالص خالص. اهو التاني اهو.
يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو. يلا باي باي.